السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ اموركم هانيه؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ تنتمنى من الله وانتم كتشاهدوا الفيديو تكونوا بخير وعلى خير، احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم واحد الحليوه ديال la crème او la tarte اللي هي ساهله ماهله، توجدوها لوليداتكم هكا في الدار، المناسبات ولا اعياد الميلاد. انا هاد الطارطه فايته، هاد la génoise فايته شاركتها معكم. المهم دابا هي عندي la génoise، راه عندي في الفيديو. كناخدوها هكا، تشوفوا كتجيني، راه كتجيني عالية بمقادير بسيطه. المهم كنحيد هذاك الفوقاني ديالها كما كتشوفوا معايا، وحيدته قشرته، كتقشريه هكا بالموس خفيف. اول حاجة بسم الله على بركة الله، بعدا نوجد معكم واحد ال sirop باش غنسقيوها. ال sirop هو عبارة عن تفاح، كنتاخذوا واحد جوج تفاحات هكا كبارين ولا ثلاثة اللي عندكم متوفر، كتقطعوهم هكا قطع وكديروا فيهم واحد كاس ونص هكاك ديال الماء عادي، وكديروا واحد نص كاس ديال السنيده وواحد sachet ديال ال vanille باش كتنسموها. نتوما كما تشوفوا كتوضعوها فوق النار حتى تغلى صافي وكتحيدوها. هانتوما كتشوفوا ساهله هي باش غنسقيو. وعندي واحد جوج بواطات ديال، انا هادو عندي رابعه، ما لقيتش انا ال citron، لقيت غير هادو الحكيك الصغار ديال الرابعة 4 لتر، خديت جوج ديال هولالا. المهم كناخذوا ديك la crème ديالنا ديال هولالا، تنضربوها بال batteur، نحاولوا نطلعوها، راه ما كنزيدو معاها لا حليب لا حتى شي حاجة، لا سكر لا والو، هي اصلا فيها السكر، وكنضربوها بال batteur حتى تطلع صافي. ملي كتطلع لينا كناخدوها، ناخدو بعدا هذاك الجينواز ديالنا كنقطعوه على 3 ديال الطراف صافي. من بعد نتوما كتشوفوا معايا كناخد هاد ال moule هي باش كنت انا درت هاد الجينواز ديالي، القطر ديالو 20 سنتيم، كنديرو فيه شي حاجة من التحت هكا، شي كرتونة كنغلفوها بالبلاستيك الغذائي باش كنحاولوا باش هي اللي غنمونطيو الحلوة ديالنا. كناخدو الطرف اللي هكا تيكون من الفوق هي اللي كنديرو من التحت صافي. وتابعوني، انا غنسقيه بال sirop وغندير كل طبقه، يعني فيها طبقه فيها الكريم وغندير فيها التفاح، والطبقة الثانية غندير فيها الكركاع. وتابعوني. هنا من بعد ما درنا ديك الطبقة الاولى ديال جينواز هي الاولى من التحت، كنسقيوها بداك ال sirop ديالنا اللي برد، خليناه حتى برد عاد درناه باش ما تعجنش لينا. من بعد كنضيفوا ليها واحد الطبقة ديال الكريمة هكا كما كتشوفوا معايا. من بعد كنضيفوا دوك القطع ديال التفاح، التفاح كيجينا رائع وزوين المذاق ديالو، خصوصا ملي كنديرو مع ديك ال sachet ال vanille والسكر كيجينا زوين، وحتى في ال sirop كيطلق لينا ديك المذاق ديالو، كيطلق في ال sirop كيجي واحد المذاق رائع زوين صافي. من بعد كنستفوا ديك القطع ديال التفاح ديالنا من التحت، غنضيفوا القطعة الثانية ديال الجينواز صافي، وتا هي غنسقيوها بال sirop. وغنديروا طبقه حتى هي ديال الكريمة. من بعد كنديروا داك القطع ديال الكركاع، او نتوما اللي عندكم متوفر تقدروا ديروه، عندكم الكركاع، عندكم اللوز، عندكم اي حاجة dessert، يعني اي حاجة في ال dessert، يا ال fraise يا ال banane، اي حاجة متوفرة تقدروا ديروها، الشكلاط صافي. من بعد كنديروا الطبقة الثالثة حتى هي، نتوما كما كتشوفوا معايا كنصبوا على داك ال sirop اللي بقى لينا في الكاسرونه. صافي. وكندير واحد الطبقة هكا خفيفة من الفوق باش غنوضعوها في المجمد. نحاولوا نملسو ديك الفوق الطبقة الفوقانيه، نملسوها مزيان. انا راه عندي spatule باش كنقادها، يعني ما الانسان ماشي ضروري يكون عندك يعني اللوازم باش غتخدمي هكا الحلوة اولا شي حاجة. هي اي حاجة عندك، غير موس، عندك غير معلقه، تقدري توجدي لوليداتك حليوه هكا تفرحيها بهم. ماشي ضروري حتى يكونوا عندنا حنايا اللوازم ديال الحلوة. صافي كنبقى نحاولوا باش نقادوا ليها السطح الفوقاني ديالها. صافي من بعد غندوزو غنغلفوها بواحد هكا، نغطيوها كما كتشوفوا معايا السلوفان او بلاستيك غذائي، وغنوضعوها في الفريغو في المجمد. صافي كنخليوها واحد ساعتين اولا 3 السوايع، اولا نتوما درتوها في الليل هكا تخليوها حتى الصباح. المهم نتوما لكم الاختيار. من بعد ما كنجبدوها كنحاولوا نقادوا لها دوك الجوانب ديالها، الا كانوا خاويين كنعمروهم هكا بالكريمه حتى ندهنوها كاملة مزيان. صافي كناخذوا ديك الكريمة كنقسموها. انا عندي قسمتها على جوج، بغيت باش غنزينها درت لونتها بواحد اللون غذائي، واحد عندي راه كيتباع هكا 5 دراهم كيعطيوكم فيها الملون احمر، درت واحد شوية باش يجيني اللون غوز، والثانية درت واحد شوية ديال اللون الازرق باش تعطيني شوية ديال هكا في الشيبي اولا في الازرق، اللون الازرق خفيف. صافي كنديرها في ديك la poche ديالي. وسمحوا لي على التصوير لانني كنصور، يعني كنصور بيد وكنخدم بيد. صافي انا دهنت ليها ديك الجوانب، بغيت ندير اللوز، درت لها اللون ال rose بحال هكا حيت ديال البنيتات. وعاد غندير الوريدات ثاني من الفوق. الا شفتوها ما مقاداش حاولوا تقادوها بحال هكا. انا درت ال poche ديالي، انا عمرته، غنحاول درت من ال rose ودرت الشيبي زعما باش يجيني الوريدات ملونين. انا دابا بديت كنشكل في وريدات، نتوما اي حاجة بغيتو تزينوا بها تزينوا بها، لكم الاختيار. صافي نبقاو غاديين بهذه الطريقة حتى تنكملوا الحليوه ديالنا. غناخد باش نعمر ديك الفوق ديال الطارطه الوسط. خديت هنايا واحد غير 3 الليمونات عصرتهم فيهم الماء، زدت معاهم واحد المعلقة كبيرة ديال la crème pâtissière وواحد المعلقة ديال سنيده. صافي ودرتهم فوق النار، بقاو تيغلاو تعقد ليا كما كتشوفوا. صافي وكنحيدهم فوق النار، كنخليه حتى تيبرد، عاد غنخويهم فوق هكا فوق الطارطه من الفوق ها كما كتشوفوا معايا. انا درتو الا درتوه سخون غتذوب لكم الكريمة. صافي، وكنتمنى تعجبكم ال tarte ديالي، وما تنساوناش من les likes ومن تشاركوا الفيديو ديال بارطاجيوه مع الاحباب والاصدقاء. وشكرا، الى فيديو قادم ان شاء الله.